شباب هذا سرندل. شوف إذا جيت تنظف لا تنظف بأي خرقة يعني وسخانة. شوف خرقة نظيفة ولا خذ لك مناديل بريالين مناديل. تمام. إذا ما عندك اتصل علي وأنا بقول لك ما عندي. أوكي. شوف تنظف مهم هذا إنك تنظفه تبعد الغبار من تبان تغسل بالبنزين أول تصنفر الأماكن هذه عشان الوجه. شوف لازم تنظف تبعد البنزين عشان إيش؟ أنا عندي الوجه قديم يمكن ما حصل له وجه هنا لكني مضطر ومستعجل. تمام. وتاخذ جمل إكة أوريك بعد شوي. تمام. نظف المنطقة هذه عشان يمسك معك. هذا البيت ترى أول يوم وريناكم الوسخ اللي كان فيه شيلنا خلاص نظفناه الحمد لله. لقينا السلندر نظيف ومخرم وحرك شوي يرجع لكم. هذا جمالك. بس شباب شوفوا أنا ما أنصح بترجيع الوجه الأول في نفس المكان. لازم تاخذ واحد جديد. بس أنا مضطر وأنا متوقع يعني 50% رايح تنجح 50% فقط يعني وفي يأس. لكن ما أنصح في تركيب الوجه الأول. أنا حطيت جمالك الحين. تمام. نجيب الرأس كذا يركب. تمام. الراس شوية أجيب المسامير. المسامير كويس. شد باليد طريقة الشد زي كذا لما أركب. شوف لما أركب بس حط فيتية لأنها قصدي لما تشد بيدك خلاص يعني عادي لو تركبها أي شيء. لكن لما تيجي تشد بالمفتاح هنا وهنا كذا وكذا كذا كذا عرفت؟ خلف خلاف إكس. حاول تعود حتى انت تركب بيدك نفس الطريقة إكس كذا عشان إيش؟ خلاص تصير عادة عندك تعرف كيف أي حاجة تفكها تعرف كيف تركيبها. تصير الوجه هذا مفهوم. الحين حاول تطبق بيدك كذا عشان يمسك الغرة هناك. شد بيدك شد اللي تستطيع. شوف يرجع لك.